لليوم أيها الأصدقاء يوجد برمجة مميزة أيضا، أن الملف الإكسل الذي سوف يتم تصميمه يفتح الإكسل ثم يغلق هذا الملف وتظهر فقط نافذة الفيجوال بيزك. لنلاحظ كيف تتم هذه الأمور. نحن الآن لدينا هذا الملف. هذا الملف عندما يتم النقر لفتحه نلاحظ فتح الملف واختفى ملف الإكسل، بقيت النافذة وبقي لدينا 3 أزرار. الزر إظهار هو يرجع ويظهر لنا ملف الإكسل، زر إغلاق يغلق نفسه، زر إنهاء ينهي البرمجة بشكل كامل. البرمجة جدا مفيدة وتضع لنا تخصص جديد، أن المستخدم لا يرى ملف الإكسل، فقط يرى الفيجوال بيزك. لنرى ما هي التطورات والبرمجيات التي تم تسجيلها لكي نستفيد من هذا المجال. في بادئ الأمر البرمجية الموجودة هي في إقلاع الملف. عندما يقلع الملف يطلب منه أن لا يعرض نفسه، فإذا في هذه الحالة application visible is false، فإذا ملف الإكسل عندما يفتح يختفي، وثم يطلب منه أن يظهر اليوزر فورم. أما طبعا البرمجية الأولى هي موجودة بالزيس ورك بوك. أما البرمجية الثانية هي عبارة عن 3 أزرار. الزر الأول يعالج موضوع أن يعيد الإكسل لكي يرى. أما البرمجية الثانية وهي الإغلاق ملف الإكسل بشكل كامل. البرمجية الثالثة هي إغلاق اليوزر فورم، لكن النتيجة هي واحدة، أن ملف الإكسل لا يظهر لا هنا ولا هنا. هنا ينهي ملف الإكسل، هنا ينهي الفورم، لكن الملف في الأساس يكون مخفي. برمجية جدا مفيدة، وأرجو أن تكون مميزة لكم وتطبقوها في عملكم. نلاحظ الآن اختفت البرمجية، اختفت خلايا الإكسل، وهنا عادت فظهرت خلايا الإكسل من جديد. أرجو أن نلتقي غدا إن شاء الله في برمجية جديدة ومفيدة. بأمان الله.